السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الدرس السادس في المقدمة عن العروض. هندرس إن شاء الله في الدرس ده البحر السادس وهو بحر المتقارب. تعريفين جداد اللي هما الإشباع والعلة الجارية مشرط زحاف، وزحاف وعلة جداد اللي هما زحاف القبض وعلة الحذف. زحاف القبض وعلة الحذف. بسم الله. إيه هو الإشباع؟ الإشباع هو مد حركة الحرف، يعني إضافة ساكن بعده. إزاي يعني؟ مثال: أرق على أرق ومثلها يأرق قصيدة المتنبي على البحر الكامل، وجوى يزيد وعبرة تترقرق. نهاية القصيدة دي حرف قاف مضموم، يعني حرف متحرك، بس احنا اتفقنا ان متفاعل النون ساكنة، يعني لازم يكون نهاية الشطر الأول ونهاية الشطر الثاني ساكنة. طيب تيجي نرتب أرق على أرق ومثلها يأرق، فتبقى أرق على أرق ومثلها يأرق. طيب المفروض ان يكون هنا متفاعل، فتبقى دي نون ساكنة، فالمفروض ان يكون في ساكن هنا. هنجيب الساكن من ده منين؟ أرق على أرق ومثلها يأرق، هنشبع حركة القاف فتبقى يأرقو، يعني مد واو، فكده نكون زودنا الساكن هنا. وجوان يزيد وعبرة تترقرق، فاحنا هنشبع حركة القاف فنحط ساكن هنا. جهد الصبابة أن تكون كما أرى عين مسهلة وقلب يخفق، يعني هنحط ساكن هنا. طيب لو القافية متحركة لازم نشبع. طيب ولو الشطر الأول نهايته متحركة، يبقى احنا كده عندنا حالتين: اما ده ان هو يكون تصريع، ساعتها بنشبع. طب لو مفيش تصريع يبقى ما ينفعش نشبع والوزن يكون مكسور. طيب فاحنا قلنا ايه؟ ان هو يجب في الضرب، عذرا يجب في الضرب، الاشباع يجب في الضرب ان لم ينتهي بساكن زي القصيدة اللي كانت قدامنا. ويجوز في العروض للتصريع، ويجوز في العروض فقط للتصريع، يعني لو العروض منتهي بمتحرك الوزن يكون مكسور. واحنا اتكلمنا ان التصريع عامة بيجيز للشطر الاول ما يجوز للقافية، يعني الشطر التاني. طيب ويجوز برضو الاشباع في هاء الضمير، زي وعدلت أهل العشق حتى ذقته، فعجبت كيف يموت من لا يعشق. وعدلت أهل العشق حتى ذقته، الهاء دي هي هاء الضمير، فهنحط ايه؟ هنحط بعدها واو، حتى ذقته. يجوز ولكن لا يجب، يجوز. زي وده موجود في التجويد، زي في القرآن بنقول فله جزاء الحسنى، فله جزاء الحسنى، في مد واو هنا صحيح. أو لا بأس لو حضر مثال تاني في ذهني هقوله إن شاء الله. فعجبت كيف يموت من لا يعشق. ولكن احنا قلنا ايه؟ ان هو يجوز. زي في القرآن برضه في التجويد بنقول ايه؟ وإن تشكروا يرضه لكم، فالهاء هنا هوت ما أشبعناش الضمة بتاعتها. طيب ومثلا مثال آخر ويخلد فيه مهانا، فاحنا هنا أشبعنا الهاء، فاحنا يجوز ان احنا نشبعها ويجوز ألا نشبعها. طيب حذرا عليه قبل يوم فراقه، حذرا عليه، فاحنا هنشبع الكسرة. قبل يوم فراقه، والهاء هنا برضو هتبقى مشبعة، فهنا في الشطر ده إشباعين، ويجوز وما فيش أي مشكلة إن احنا نشبع. طيب طيب الضابط للإشباع في الحشو اللي هي التفعيلات اللي وسط القصيدة سمعي، يعني اللي بيسمع هو اللي بيقدر يحدد هو صحيح ولا مش صحيح. وده طبعا لازم يكون عند السامع أذن، يعني بتتعرف على القصائد، بتتعرف على الأوزان بسهولة مجرد ما تسمع، وبتتعرف على الكسر في الوزن بمجرد السمع. مثال لي: وهل يعمن إلا سعيد مخلد، قليل الهموم لا يبيت بأوجالي. ده القصيدة دي من بحر اسمه الطويل، عذرا بحر الطويل. القصيدة دي هي من قصائد امرؤ القيس. الأصل إن هو قليل الهموم، إن هنا في حرف ساكن، المفروض إن هنا في حرف ساكن، ولكن أشبعنا حركة الميم فبقت قليل الهموم لا يبيت بأوجالي، فده إشباع وهو جائز، ولكن له ضابط سمعي.
هندرس إن شاء الله البحر الطويل، وهنتعرف على زحافات الطويل إن شاء الله كمان درسين ممكن بإذن الله. والبحر الطويل هو أكثر البحور انتشارا في الشعر. طيب، ولكن مكروه إجمالا، يعني الأفضل إن محدش يعمله، وهو عادة لا يجوز، ولكن في بعض الأوقات فقط يجوز. وزي ما قلنا ننضبط له سمعي ومش كتابي، يعني محدش يقدر يعرفه بالكتابة. وده سبب تاني لأن احنا نتعلم العروض نتعلمه بنغمة البحر وبودننا وبلساننا، مش بالقلم والورقة ومش بالكتابة. طيب، زحاف اسمه زحاف القبض، هو حذف الساكن الخامس، زي في تفعيلة فعول بتبقى فعول. طيب، فكانت ممكن نوضح أكتر، فعول بقت فعول، حذفنا الساكن الخامس. أو مفاعيل بقت مفاعل، ودي هنشوفها إن شاء الله برضو في البحر الطويل. طيب، وعلة الحذف هي إنك تحذف فعول تخليها فعو، فاحنا كده حذفنا سبب الخفيف الأخير، يعني كانت فعول بقت فعو فقط. ودي عكس الإرفال، لأن الإرفال كنا بنزود سبب خفيف، لا احنا هنا بنحذف سبب خفيف. طيب، العلة الجارية مجرى الزحاف هي علة الحذف المتقارب، فهي بتجوز في تفعيلة العروض. ممكن نكتب هنا تفعيلة عشان ما يتنش على حد، تفعيلة العروض. ازاي؟ هنشوف ان شاء الله في الدرس. انا كده ناقصنا حاجة ان شاء الله؟ لا. طيب، الحمد لله. طيب، البحر المتقارب من البحور اللي نغمتها مسلية جدا جدا، وممكن معظمكم يكون عارف قصائد عليها. طيب، ناخد بعض الأبيات زي هجرت أمامة هجرا طويلا، فاحنا لو كتبناها هنا مثلا بسم الله، هجرت أمامة هجرا طويلا، هجرت أمامة هجرا طويلا. هجرا. طيب، فهيبقى البيت عامل ازاي؟ هجرت أمامة هجرا طويلا. طيب، ومثلا وحش الحروب إذا أوقدت، بسم الله، وحش الحروب إذا أوقدت. طيب، ايه هي تفعيلات البحر ده؟ تفعيلات البحر ده هي يا لطيف، هي فعول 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 فعول، والزحاف اللي بيدخل عليه هو زحاف القبض، هو زحاف القبض، ففعول ممكن تبقى فعو. طيب، فعول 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 فعول، أو فعول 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 فعول، زي في البيت الأول. وفي البيت الثاني فعول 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 فعو، لأن احنا اتفقنا إن ممكن يدخل عليه علة الحذف، فتبقى فعول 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 فعو. طيب، ممكن يبقى فعول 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 فعو، وهكذا. طيب، نرجع للقصيدة ونقسمها تقسيم باللسان. طيب، اسمع النغمة دي لأنها من أجمل النغمات اللي ممكن تسمع. هجرت أمامة هجرا طويلا، وحمالك النأي عبئا ثقيلا، فعول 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 فعول، هجرت فعول أمامة فعول تهجرا فعول طويلا فعول، وحمى فعول لكن فعول يعبئا فعول ثقيلا فعول، وهكذا. وحملت منها على نأيها فعول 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 فعل، أو احنا قلنا ان ممكن تبقى فعول فعل، او ممكن نقولها فعل. طيب،
وحملت منها على نأيها خيالا يوافي ونيلا قليلا وحش الحروب إذا أوقدت فعول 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 فعل رماحا طوالا وخيلا فحولا فعول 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 فعول. وزي ما اتفقنا إن كلمة إن تفعيلة فعل اللي هو زحاف الحذف علة الحذف عذرا مرة ثانية، علة الحذف ممكن تدخل في تفعيلة العروض وتفعيلة الضرب، فدي علة تدخل تجري مجرى الزحاف، يعني علة فعل تكون في العروض والضرب. طيب نستمر. مقصور الضرب وده قليل، حتى ان انا ملقتش قصيدة ورجعت لقصيدة كنت كتبتها من قبل، وهي يعني قصيدة كانت فكاهية في وصف الذباب، فدول كانوا آخر بيتين فيها كانوا فصبوا عليهم سياط العذاب. احنا اتفقنا ان الفعول ممكن تبقى فعولو، فهنا هو التفعيل الأخيرة هتبقى فعولو برضو، فعشان كده في البيت ده تحديدا أو في القصيد في الوزن ده تحديدا في البحر ده تحديدا ممكن الشطر الأول ما ينتهيش بساكن. وشر السلاح وشر الحراب. التفعيلة دي أو العلة دي شفناها فين قبل كده؟ كانت علة القصر في بحر مخلع البسيط كان مستفعل فاعل فعول، صحيح؟ فهنا فعول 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 فعول. نشوف ازاي. فصبوا عليهم سياط العذاب وشر السلاح وشر الحراب فشر البرايا هم الكافرون وشر الخلائق بعد الذباب. طب احنا ما كانش ينفع نقول وشر الحراب نخلي دي مكسورة ونحط هنا وشر الحراب كده؟ كان ممكن لو احنا اقتصرنا على البيت ده، لان احنا لو شفنا هنا في الشطر التاني وشر الخلائق بعده هيبقى ايه؟ مش الذبابي، هتبقى الذباب. فهل ينفع نقول مرة الحرابي ومرة تانية الذباب؟ لا ما ينفعش، فانا سكنت القافية علشان تكون القافية صحيحة فتتفق النهاية ذباب وحراب، فتتفق القافية في الناحيتين، فهنا تبقى كده اهو. ونشوف العلة في البيت التاني وشر الخلائق بعد ذباب، هكذا. وممكن تقسمها بالورقة والقلم وتلاحظ هتبقى عاملة ازاي. فشر البرايا هم الكافرون وشر الخلائق بعد الذباب، وهكذا. طيب مجزوم متقارب وهو برضو قليل لكن مش قليل قوي، ممكن نقابله. ونحن اتفقنا ان المجزوء هو حذف تفعيلة، فهيبقى بسم الله هيبقى فعول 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 فعول، أو ممكن تبقى برضو فعول يعني الشطر التاني فعول فعل أو فعول، الاثنين ماشيين. طيب بلاء نلي سيدا بلاء فعول نلي سي فعول يدا فعل مواهبه أكثر فعول فعول فعل وإني غزير الذنوب فعول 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 وإني فعول غزير فعول ذنوب فعول وإحسى فعول له فعول زر فعل بذنبي أوردتني فعول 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 ومن فضلك المصدر فعول فعول فعو أو فعول فعول فعل. لا بأس في كلا التقسيمين أو التفعيلتين. طيب إيه هو مفتاح المتقارب؟ مفتاح المتقارب هو عن المتقارب قال الخليل فعول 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 فعول. وأخيرا الأمثلة، وهي قصائد بعضها محدث وبعضها قديم،
لئن قصر اليأس منك الأمل، قصيدة المعري، قصيدة رائعة. أو أتعشاق مثل الربا والشجر، قصيدة جديدة محدثة لكنها قصيدة رائعة وممكن تسمعوا الإنشاد بتاعها، وآخرها يعني رائع وبيعبر عن حالة العصر بشكل جميل جدا. أو سيأتي الضياء برغم الغيوم، أو أثرت هزبر الشرائط ربض، فعول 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 فعل، لأرض الشربات شعب ووادي، فعول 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 فعول، قصيدة عنترة. أو قصيدة المشهورة إذا الشعب يوما أراد الحياة، فعول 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 فعول. يعني دي فيها العلة اللي اتكلمنا عنها، فأنا لم أنتبه إنها تابعة للعلة دي، أنا لا أذكر اسم العلة سبحان الله. يعني هتبقى العلة هي علة القصر اللي اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت والمرة دي وأنا مش فاكر اسمها. خير. إذا الشعب يوما أراد الحياة، فعول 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 فعول. أو إن أراد الحياة، فعول فعول، لا بأس. أو في مجزء متقارب قفي وقفة تعلمي، وإن سالموا فاسلمي، فتى ربه درهمه، فعول فعول فعل، وفاري فعول سهوء فعول همه، فعل. دعوا مغرما بالطرب، كما زال شيء عجب، لأيكم أذكر وفي أيكم أفكر. هنا دي أفكر مش أفكر، وفي أيكم أفكر مش هتيجي معاك أبدا على نفس النغمة دي، وفي أيكم أفكر. أو أمل حبيب أدل، وستر ضلال ستل. طبعا هي دي أدل يعني بشدة وفسكون علشان التصريح، وستر ضلال سدل. وبكده إن شاء الله نكون خلصنا بحر المتقارب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.